لندن، مارس آذار 2020، قبيل الإغلاق بسبب كوفيد-19، اجتذب معرض ناجح للآثار أعداداً غير مسبوقة. عنوان المعرض: توت عنخ آمون، كنوز الفرعون الذهبي، وهو فرصة ذهبية لأشهر عالم آثار مصري. اكتر واحد كتب اعظم كتب عن توت عنخ امون، وبالتالي انت لما تيجي تعملي بوك ستور مش هتعملي غير الكتب بتاعتي. ولكن هل يخالف المعرض قوانين مصر بشأن حماية آثارها النفيسة؟ أنا اللي دفعني إن أنا أرفع دعوة ضد معرض توت عنخ آمون إن الآثار المصرية هي تراث إنساني. يقول رجل الأعمال الذي يقف وراء هذا المعرض إنه لا توجد مشكلة وإن الجولة مفيدة لمصر. We have legal documents that were signed by the government officials and we're helping bring tourism to the country. جهاد عباس، صحفية مصرية درست علوم الآثار وتنقب لا عن الآثار فقط، بل عن أدلة تكشف الصفقات المتعلقة بكنوز مصر القومية. الفجر في هضبة الجيزة على مشارف القاهرة، توشك الشمس أن تعانق الأهرامات، أعظم الآثار العريقة لمصر. وقفنا عند قدمي أبو الهول. هذا التراث المقدس عند المصريين يبدو محظوراً على معظمهم، ولكن ليس على هؤلاء السياح، فقد دفع كل منهم 10,000 دولار إلى شركة تدعى Archaeological Path لقضاء إجازة تبيح لهم دخول مواقع محظورة والإصغاء لهذا الرجل. زاهي حواس، عالم مصريات مستقل ومساهم في معرض توت عنخ آمون، وافق على التحدث إلى جهاد، أو هكذا ظننا. The Sphinx also was called. Did you take my permission to? نعم، فعلنا ذلك. في الحقيقة دكتور حواس دعانا للتصوير هنا. الوضع غريب جدا مع دكتور زاهي. امبارح قبل ان احنا نحضر المحاضرة بتاعته ونسجلها، بمجرد ما شافنا قال لنا ممنوع التسجيل. اوكي. ساعة من التفاوض، وفي النهاية وافق على التحدث إلينا في تخصصه، الملك توت عنخ آمون. والعالم كله بتكلم فيه عن توت عنخ آمون. كتبت 18 كتاب عن توت عنخ آمون، لسه كتابين طالعين لي من يومين، واحد للأطفال باللغة الإنجليزية، واحد للأطفال باللغة العربية، وكتاب تاني كتالوج توت عنخ آمون في المتحف المصري الكبير، لأن النجم في المتحف المصري الكبير اللي يفتتح في أكتوبر القادم هو توت عنخ آمون. يرى البعض دكتور حواس أعظم سفير لمصر الأثرية، ويراه آخرون مروجاً لنفسه بلا حرج. استهل مسيرته المهنية كعالم آثار في الأهرامات، وبحلول عام 2002 تولى رئاسة المجلس الأعلى للآثار في مصر، إلى جانب توليه منصباً ثانوياً مجزياً كعالم آثار مقيم في الجمعية الجغرافية الوطنية، بل وأصبح علامة تجارية لملابس رجالية بجلسة تصوير باذخة لقمصان دنم وسترات جلدية. دكتور حواس قال لنا إن الهدف كان جمع تبرعات خيرية، لكن الملابس لم تطرح في الأسواق. أما القبعة من طراز ستيتسون فحظيت بنجاح أكبر وتباع ب$75. جاءت فكرة قبعتك لا أنا اشتريتها من لوس أنجلوس وأصبحت جزء مني، وبالتالي انشهرت القبعة لدرجة إن كيف تحولت إلى علامة؟ خلينا نكمل بس. جورج لوكاس اللي اكتشف شخصية إنديانا جونز جه هنا مصر عشان يسألني سؤال، فقال لي ليه القبعة بتاعتك بقت مشهورة أكتر من القبعة اللي كان بيلبسها هاريسون فورد في فيلم إنديانا جونز؟ فقلت له والله القبعة بتاعتي دي بتاعت عالم الآثار الحقيقي، لكن قبعة إنديانا جونز هي حاجة فج، يعني حاجة مش مظبوطة، فبالتالي ارتبطت بيا وبقت مشهورة لدرجة إن أنا بنبيعها. يقول دكتور حواس إن عوائد مبيعات القبعة تذهب الآن إلى مستشفى لعلاج السرطان لدى الأطفال في القاهرة. أردنا معرفة المزيد، لكن المستشفى لم تنشر بياناتها المالية. لن يجيب عن أي أسئلة أخرى الآن،
لكنه وعد بمقابلة أخرى لاحقاً للحديث عن معرض الملك توت عنخ آمون. يعمل الدكتور حواس بشكل منتظم مع Archaeological Path، وهي شركة السياحة لكبار الشخصيات، هو نجم أفلامها الترويجية. You can join me. I will bring you the magic of the ancient Egypt. الرئيس الحالي للمجلس الأعلى للآثار في مصر هو زميل سابق لزاهي حواس، دكتور مصطفى وزيري، الذي يظهر أيضاً ضيفاً في الأفلام. Thanks to very special arrangements with the Ministry of Antiquities, you will have access to the sites that are closed to all other tourists. دكتور وزيري هو الذي صادق على إعارة الآثار لمعرض الملك توت عنخ آمون. إقامة المعارض في الخارج لها مردود كبير قوي، مش مردود اقتصادي بس، ده مردود سياسي، مردود سياحي. وليدة هذه الأفكار، وخاصة إنه أشهر ملك مش بس في مصر وفي العالم هو توت عنخ آمون. سمحت مصر لأول مرة بسفر كنوز الملك توت عنخ آمون إلى لندن عام 1972 بعد 50 عاماً من اكتشاف قبره. The M4 motorway from Heathrow Airport into London was closed to all other traffic. Maximum security precautions were taken. حقق المعرض نجاحاً باهراً. It will be the prize piece in what could well turn out to be the greatest exhibition of the century. نظمت الحكومتان البريطانية والمصرية المعرض في المتحف البريطاني معاً، لكن المعرض التالي للملك توت نظم بشكل مختلف تماماً. After more than 30 years, the biggest blockbuster exhibition of all time. عام 2005 وافق دكتور حواس بصفته رئيساً للمجلس الأعلى للآثار على معرض جديد للملك توت. كما يبين هذا الفيديو الترويجي الباهر، أعيرت الآثار هذه المرة إلى شركة خاصة وبمعايير تجارية. اشتهرت الشركة بتنظيم معارض متنقلة، ومنها معرض أزياء الأميرة ديانا. شركة Exhibitions International يملكها جون نورمان، ومقره في ولاية فلوريدا الأمريكية. I'm doing well, thank you. بسبب القيود التي يفرضها فيروس كورونا تحدثنا إليه عبر سكايب. I've been the only one that has been allowed to tour Tutankhamun's objects for the last 15 years. جون نورمان كثير الإشادة بالدكتور حواس. Through that whole tour, he was in charge of the antiquities in the ministry. So, of course, we developed an incredible relationship with him. يقول السيد نورمان إن شركته التزمت بكافة إجراءات وزارة الآثار. لم تكشف الحكومة المصرية مطلقاً ريع إعارة القطع الأثرية، لكن دكتور حواس قال إن الجولة جلبت لمصر 120 مليون دولار. لا تفاصيل من السيد نورمان. Egypt has made multiple times more money than us as organizers. Many times, multiple times. عام 2010 أطلق حواس ونورمان جولة أخرى تم تسويقها لتجتذب جمهوراً كبيراً. Queen of Egypt? The world premiere of the Cleopatra exhibition only at the French. لكن في عام 2011 اندلعت المظاهرات في ميدان التحرير وتبدلت الأمور. يظهر هذا الفيديو يوم إقصاء الدكتور حواس من منصبه الوزاري. أطلق عليه منتقدوه لقب مبارك الآثار. قضت المحكمة بأنه تصرف بشكل غير منصف في منح عقد لمتجر للكتب في المتحف المصري في القاهرة، ولأن المتجر أبقي مفتوحاً حكم على الدكتور حواس بالسجن عاماً بتهمة ازدراء المحكمة وبإقصائه من منصبه. في النهاية أغلق المتجر ورفع الحكم عنه. بعدها قررت المحكمة عدم شرعية قراره أثناء توليه منصبه بالسماح لشركة خاصة بعرض آثار كليوباترا في الخارج، ولكن تلك الآثار كانت قد شحنت في ذلك الوقت إلى أوهايو، حيث يبين هذا الفيلم عمليات نصبها. وأمرت المحكمة في القاهرة بإعادتها بأسرع وقت ممكن. أبلغ زاهي حواس BBC بأن محامي الحكومة وافقوا على المعرض.
السيد سعيد محام شغوف بتراث مصر، يسترجع اليوم قرار المحكمة التاريخي في قضية كليوباترا. هو حاليا دلوقتي أنا ببحث عن أي مستندات الخاصة بمعرض كليوباترا تفيدني. هذا قبو مجلس الدولة كما صوره السيد سعيد. هنا تخزن أدلة القضايا السابقة. أمضى السيد سعيد أسابيع بحثاً عن ملفات كليوباترا، لكن ما عثر عليه لم يجب على أسئلته. لم تقدم وزارة الآثار أي مستندات رسمية تفيد استلام الجانب المصري لمستحقاته المالية حتى الآن، بما يمثل إضرار، طبعاً إضرار بالجانب المصري. يحتمل أن تكون هذه الوثائق موجودة، لكن السيد سعيد لم يعثر عليها. بعد إقالته عام 2011 لم يتبوأ زاهي حواس أي منصب حكومي آخر. عمل مع شركة Archaeological Path وتصدر إعلاناتها الترويجية. بعدها بدأ يتحدث عن جولة جديدة. So in 2017, I got a phone call from Dr. Zahi Hawass, and he said that Egypt was in need of more visitors, and he thought it would be a good time to bring another Tutankhamun exhibition around the world. And I suggested that we organize a brand new exhibition, but include 3 times the number of objects that were on the original tour in 2005, and make it a world tour. أرادت جهاد رؤية المعرض بنفسها، وفي مارس آذار 2020 قبيل فرض القيود بسبب كوفيد-19 زارت معرض ساتشي للفنون في لندن. كان المعرض حينها قد مر بلوس أنجلوس وباريس. ولمغامرة طموحة كهذه تعاون جون نورمان مع وكالة IMG للترفيه في هوليوود. لا يحتوي المعرض قناع الملك توت عنخ آمون الذهبي الشهير، ولكن قيل إن القطعة الأثرية وصفت بأنها تحبس الأنفاس. نجم المعرض هو الحارس الذي يعتقد بأنه كان يحمي القبر. إن مقتنيات مقبرة توت عنخ آمون واكتشافها جزء من تاريخنا، ليس فقط لأن التحف مصنوعة من الذهب، بل لأن الأمر يتعلق بالقدرات التي كان يتمتع بها قدماء المصريين في الفنون وفي مجالات أخرى كذلك. رغم أنه وقت الذروة، لا يبدو أن زوار لندن يثنيهم سعر التذكرة الذي بلغ 37 جنيها ونصف جنيه استرليني. It's quite impressive, but it's very crowded. أبلغتنا IMG بأن إقامة المعرض كانت مكلفة تقريباً 19 مليون جنيه استرليني في لندن و21 مليون يورو في باريس، لكن 1,400,000 شخص زاروا معرض باريس. معدل سعر التذكرة 21 يورو، أي 30 مليون يورو من التذاكر وحدها. في لندن أغلق المعرض بعد زيارتنا بسبب انتشار وباء كورونا كوفيد-19، ولكن 580,000 شخص زاروا المعرض، وهذه 18 مليون جنيه استرليني أخرى. متجر الهدايا هو أيضاً مصدر رئيسي للدخل. كافة الكتب المعروضة هنا باستثناء كتاب واحد تعود للدكتور حواس، بما فيها هذا الكتاب الذي يبلغ سعره 3500 جنيه استرليني. يوجد قسم كامل مخصص للدكتور حواس وقبعته ذات العلامة التجارية. في القاهرة وافق الدكتور حواس على الالتقاء بنا في المتحف المصري الذي كان لعقود موطناً لمجموعة توت عنخ آمون. هذا القناع اتعمل عشان توت عنخ آمون فقط، عشان الروح تتعرف على المومياء في العالم الآخر. أهلا وسهلا. لا شك في شهرة الدكتور حواس، لكن جهاد أتت إلى هنا لتسأل عن المعرض في لندن. ذهبنا إلى معرض ساتشي، معرض توت عنخ آمون في ساتشي في لندن، ولاحظنا أنك تسيطر بشكل ما. إن إيه؟ تسيطر بقبعتك وكتبك دكتور زاهي في بيت الهدايا. والله ما فيش حد في الدنيا هيبيع حاجة إلا إذا كانت تعمل فلوس. أنا كتبي في العالم كله بتعمل فلوس، لأن كتبي هي الشهيرة
انا اكتر واحد كتب اعظم كتب عن توت عنخ امون، وبالتالي انت لما تيجي تعملي بوك ستور مش هتعملي غير الكتب بتاعتي. أخبرنا دكتور حواس أنه حين أبدت وزارة الآثار رغبة بجولة لتوت عنخ آمون عرف مسؤوليها على جون نورمان وIMG. لكننا أردنا معرفة إذا كانت الوزارة أعلنت عزمها إقامة جولة دولية لكي تجتذب أفضل العروض. حالياً أنا برحب بصفتي كمان الأمين العام لمجلس الآثار بأي دولة عايزة تنظم أي معرض تتقدم بأوراقها. بحسب الوزارة كان الاتفاق مع IMG مفيداً لمصر. في كونتراكت اتعمل مع الشركة المنظمة شركة IMG، يعني في كل مدينة نتكلم على 5 مليون دولار. إضافة لذلك يقول دكتور وزيري إن كل مدينة تدفع مبلغاً إضافياً إذا تجاوزت المبيعات 400,000 تذكرة. ويقول دكتور حواس إن استخدام شركة خاصة لتنظيم المعرض يعني حصول مصر على أموال أكثر. لكن أنت لو اديت أرض المتحف البريتش ميوزيوم مش هيدينا ولا مليم، هم اللي هياخدوا الفلوس. طرحنا ذلك على المتحف البريطاني، قالوا لنا إنه في معرض الملك توت عام 72 تبرع المتحف ب650,000 جنيه استرليني لمشروع آثار في مصر تابع لليونسكو، أي ما يتجاوز 10 ملايين جنيه في وقتنا الحاضر، وكان سعر التذكرة آنذاك نصف جنيه استرليني. ومثل دكتور حواس ينتفع دكتور وزيري أيضاً من القطاع الخاص. رغم منصبه الرسمي الرفيع يعمل هو الآخر خبيراً لشركة رحلات كبار الشخصيات Archaeological Path، وينعم بإطراء شديد في أفلامها الترويجية. Dr. Waziri, I loved him. I did too. Very, very passionate. I believe that I found a box and I believe that this box is one of its kind. Tell me. I'm gonna call you later. He's a great guy. I mean, he really is. لا يسمح للمسؤولين الحكوميين المصريين بتلقي أموال إلا بموافقة السلطات العليا. طلبنا من دكتور وزيري خطياً إيضاح علاقته بشركة Archaeological Path، لم يرد. أبلغنا المدير المفوض لArchaeological Path إن دكتور وزيري مخول قانونياً بإلقاء محاضرات لقاء مقابل مادي، لكنه لم يذكر من خوله. قال أيضاً إن الشركة دفعت لوزارة الآثار والسياحة مقابل دخول المواقع المغلقة. كشفت جهاد أن صفقة إعارة آثار معرض توت عنخ آمون ربما لم تكن قانونية لنفس الأسباب المتعلقة بمعرض كليوباترا. سيد سعيد المحامي الذي يبحث في قضية كليوباترا يقاضي وزارة الآثار. أنا تقدمت بدعوى ضد معرض توت عنخ آمون لكون المعرض مخالف لقانون حماية الآثار رقم 117 لسنة 1983 في نص مادته 163 و 164 التي أوجبت على أن تكون القطع الأثرية مكررة، فضلا على أن الجهات التي مسموح بها التعاقد يجب أن تكون جهات رسمية وليست جهات خاصة. إن الآثار المصرية هي تراث إنساني، وبالتالي لا يجوز التعامل بها بأي شكل من الأشكال، التعامل المالي أو التعامل المادي للأشياء. وفقاً للسيد سعيد فإن المعرض ليس قانونياً لسببين: أولاً لأن كل مقتنياته فريدة فهي النسخ الوحيدة وبالتالي لا يمكن تعويضها، والسبب الثاني لأن المعرض نظمته شركة IMG التجارية. يرغب سيد بأن تقضي المحكمة بإعادة الآثار إلى مصر، لكن جلسات المحكمة تأخرت بسبب وباء كوفيد-19. غير أن الحكومة المصرية عدلت بدون ضجة قانون الآثار. كان القانون ينص على أنه يجوز عرض بعض الآثار غير المتفردة في الخارج مع الدول أو المتاحف أو المؤسسات العلمية. في عام 2018 أزيلت هذه القيود. يجوز عرض بعض القطع الأثرية في الخارج لمدة محدودة، لكننا حصلنا على نسخة من اتفاق توت عنخ آمون، والصفقة عقدت قبل ذلك التعديل في القانون. عرضنا ذلك على دكتور وزيري،
لم يرد. هل كان جون نورمان مدركاً بأن الاتفاق ربما لم يكن قانونياً؟ I'm the organizer and the producer and the creative brains behind this exhibition. We have legal documents that were done by the government, that were signed by the government officials. Feel free to challenge that as much as you want. All I know is there's people who don't like the fact that Egypt is getting great publicity and we're helping bring tourism to the country. لكن هناك أمر آخر استاء بسببه بعض المصريين. هذا هو المتحف المصري الكبير قيد التشييد المقرر افتتاحه عام 2021. يقع بجوار الأهرامات في الجيزة، ويقال بأنه سيكون أكبر متحف آثار في العالم. سيكون بديلاً للمتحف الحالي وسط القاهرة. قلب منه ستكون مجموعة توت عنخ آمون. Who can beat the pyramids? Who can beat Tutankhamun? تصف هذه الدعاية البراقة لهيئة تنشيط السياحة المصرية المتحف بالوافي المكتمل. The Grand Egyptian Museum is really a complete vision of ancient Egypt. Inside, you find a civilization of 7,000 years. Outside, you see a facade which is very contemporary and modern. يظهر في الفيديو اللواء وعاطف مفتاح الذي أشرف على بناء المتحف. اكتشفنا أن اللواء مفتاح أرسل خطاباً إلى وزارة الآثار في ديسمبر كانون الأول عام 2017. اعترض فيه على جولة توت عنخ آمون قائلاً إنها ستضر بالمتحف الجديد وتخفض إيراداته. الرجاء إعادة النظر في قائمة القطع الأثرية المزمع سفرها لإيجاد بدائل مناسبة للعرض خارج البلاد دون الإخلال بتصميم قاعة عرض الملك توت عنخ آمون داخل المتحف المصري الكبير. ومضى يقول بأن المقتنيات المفقودة ستخلف 7 خزائن عرض فارغة بنسبة 100%، و4 خزائن بنسبة 50%، و13 قطعة أثرية رئيسية ومحورية غير موجودة. وجدنا خطاباً آخر عام 2016 أبلغت المخابرات العامة المصرية وزارة الآثار بأنه لا مانع لدينا من الموافقة على ذلك، على أن تنتهي فترة المعارض قبل افتتاح المتحف الكبير. من المقرر فتح المتحف في 2021، ومن ثم لا يبدو أن بالإمكان إعادة المقتنيات إلى مصر في الوقت المنشود. حصلنا أيضاً على الموافقة الحكومية التي تؤكد استمرار الجولة حتى عام 2024. عرضنا ذلك على دكتور وزيري الذي لم يرد. أبلغتنا شركة IMG بأنها لم تكن على علم بالاعتراضين الرسميين، وقالت إن 97% من قطع القبر الأثرية بقيت في مصر. سألت جهات دكتور حواس عن آثار توت عنخ آمون التي ستكون غير موجودة لدى افتتاح المتحف المصري الكبير. كان رده مدهشاً، فهو يجعل القطعة تبدو وكأنها غير مميزة. ما أنا بقول لك المقتنيات اللي سافرت دي ملهاش أهمية، وهتقعد ل 2024. الأهم أنت عندك طلع 5398 قطعة، أنا خدت منهم 150 ما لهمش القيمة. يعني ما أقول لك إيه اللي في المعرض ده؟ مفيش غير تمثال واحد الجارديان، والباقي قطع بسيطة ملهاش القيمة اللي موجودة بين العظمة القطع اللي احنا شايفينها دلوقتي. من المدهش أن تسمع ما قاله دكتور حواس بشأن معظم الآثار في معرض الملك توت عنخ آمون، وأن مشاهدتها تتطلب دفع الكثير من الأموال. يعتقد معظم المصريين أن كل مقتنياتنا مميزة جدا، واليوم يطالب الكثير من الناس بالتعامل مع تراثنا بصورة أقل تجارية وأكثر شفافية. أبلغ دكتور حواس BBC في بيان له أنه عمل مستشاراً للمعرض لدى شركة International Exhibitions و IMG كمستشار مقابل أجر، وأن الأسئلة المتعلقة بقانونية الجولة هي من اختصاص الحكومة المصرية. أبلغتنا IMG بأن القطع الأثرية المعارة وافقت عليها السلطات المصرية المعنية، ويشمل ذلك رئيس الوزراء. وأضافت الشركة أن القطعة جزء من سلسلة، ولذلك لم تعتبر فريدة من نوعها. وقالت IMG إنها دفعت 20 مليون دولار إلى مصر مقابل معارض لوس أنجلوس وباريس ولندن،
رغم اختصار مدتها بسبب كوفيد-19.